الامتيازات اللي غادي تستافدوا منها وانتم مستشارين مع اوريفلام: الربح المباشر، كذلك راتب شهري اللي كيبدا من 20,000 ريال حتى المليون، كذلك سفريات داخل وخارج المغرب في أفخم الفنادق، زائد les chèques. مع اوريفلام أول حاجة كنربحها هو الربح المباشر. أشنا هو الربح المباشر؟ مباشرة بعد تسجيلك في شركة كتولي مستشار معتمد وكتستافد من 30% من كل منتوج بعتيه. مثال، كل منتوج ب 100 درهم بثمن شركة كيخلي لك 30 درهم ديال الأرباح الفورية، وكيعطيك نقاط اللي كيخول لك الاستفادة من la remise اللي غادي تطور وتولي mandat شهرية، كيف غنشرح لكم ان شاء الله في الفيديوهات اللي جايين. 3 الأشهر الأولى من بعد تسجيلك في أوريفلام كتستافد من هدايا برنامج ترحيب، les packs de bienvenue، غير بثمن 49 درهم، ثمن اللي هو رمزي، بشرط دوز على الأقل 100 نقطة كل شهر. الإشارة فقط، 100 نقطة ماشي هي 100 produits بالنسبة للناس جداد اللي مازال ما عارفينش شنو هي 100 نقطة، بل كل منتوج أو لا كل produit عنده نقاط ديالو في لائحة الأثمنة. تسجيلكم في اوريفلام كيخول لكم الاستفادة من العروض والتخفيضات اللي كدير كل شهر، اللي تقدر توصل حتى ل 80% على بعض المنتوجات. السلام عليكم. الخدمة مع شركة أورفلام هي مشروع من الدار، وكتكون عندك فرصة أنك تأسسي مقاولة، الحاجة اللي صعيب ديرها خارج الشركة لأنك تحتاج رأس مال كبير. المشروع كيعطينا أرباح كبيرة وكتزاد، على عكس الوظيفة اللي المدخول ديالها كيكون صغير ومحدود. السؤال المطروح هو: انتي شنو خصك ديري في الشركة؟ عندك جوج ديال المهام. المهمة الاولى هي انك دوزي commande، وماشي ضروري كل شهر. كيفاش خصها تكون هاد ال commande؟ ممكن تخدمي على الربح ديال 30% وكيكون الربح فوري. كتبارطاجي الكتالوج مع الناس غير بالواتساب وفي مواقع التواصل الاجتماعي، كتجمعي ال commande ديالك وكتاخدي الربح الفوري ديالك. ما بغيتيش تخدمي على البيع والشراء، انا عارفه بزاف الناس كيخافوا منه، ما كاين حتى مشكل. ممكن غير تقدري لراسك احتياجاتك الخاصة مرة مرة وبتخفيض ديال 23%. المهمة الثانية غتكوني فريق، غتسجلي معاك ناس في الفريق ديالك. هاد الناس منين غتجيبيهم؟ حنا كنخدموا بالاعلانات en ligne، الناس كتلتحق بك وكتسجل معاك. حنا قلنا بلي خدمة غير من الدار وبالتليفون. بالنسبة للفريق ما كتكونيش بوحدك، حنا كنساعدوك وكنجيبو ناس من عندنا وكنعطيوهم ليك تسجليهم في الفريق ديالك. علاش؟ لاننا كنخدموا بواحد la technique اولا بواحد التقنية سميتها ال Power Leg. السؤال المهم: علاش خصك دوزي commande واخا غير تقدري راسك وتكوني فريق؟ خاصك تعرفي باللي المدخول الشهري والارباح اللي كتاخديها من الشركة كتكون على نسبه المبيعات اللي كدوز في ال réseau ديالك. اكيد غيكون عندك بزاف الاسئلة، غنخليك تطمئني لانه عندنا groupe خاص بالحصص التدريبية فيه غتعلمي كيفاش تخدمي على البيع والشراء بالطريقة الصحيحة الا كنتي مهتمة بهذا المجال، وكذلك فيه غتعلمي كيفاش تخدمي بالاعلانات في مواقع التواصل الاجتماعي وتكوني فريق بكل سهولة وتكبري مشروعك وارباحك وتدخلي فلوس صحيحه في الشهر.